يا اخوي اخوي، بلا زحمه. شكو، ايش فيك يا معود؟ تليفونه ضايع، ما لقيته. فيك كذي اخوي، هذا موبايلك؟ اي، هذا موبايل. افتح لي الرمز بلا زحمة عليك. صح. ها اخوي، تليفونك بامان يمك كان. رحم الله والديك والله يكثر من امثالك، بس انا شلت غيبتك. ليش اخوي؟ العالم هنا قالوا لي لحق لح يروح يبيع التليفون مالته. ابيع التليفون؟ اي. اخوي، انا اذا اشتغل بالحرام هاي حالتي. اخوي، الله يكثر من امثالك. الف الحمد لله والشكر، الموبايل رجع لصاحبه. يلا بنيتي، تمشي نرجع. بابا بابا. ها بنيتي. شفت ايش سووا؟ وقالوا عليك انت بايق الموبايل، تريد تبيعه. باع بنيتي، احنا لازم نتقبل امر الواقع، والعالم اللي ما يعرفك ما يثمنك. بنيتي، اللي يحجون علينا والما يحجون، كل من يعرف نفسه، فاحنا ما عندنا شيء وما عندنا ذياع العالم، فالحمد لله والشكر، احنا لنا الله. يلا بنيتي، وهذا.